جنط 954 بالفردة بتاعته بجهاز الفرامل بعلبة الجكمان بالديلة كده فيها ايه سنة. بأمانة ربنا كلفك كام التعديل ده؟ والله صرفت من 7 ل 8 والله عشان لغايه دلوقتي. ده 7 و8 عشان انت راجل صنايعي. ده انا لميم على ايدي. ده انت على ايدك تختلف من صنايعي الركيب. جايب معدل مقص ورا. مقص ورا تعديل اهو. مقص ده عمولة. عامله على ايدك عمولة. وجايب جنط ورا بتاع 954. جنط 954 اهو. نور اهو جنط 954. فردة 190 على 55. فردة 190 على 55. علبة جكمان ايه بتاعت مكنة ايه دي؟ بتاعت اف 4. علبة جكمان اف 4 جميلة ما شاء الله. من قدام بقى. قدام بقى جايب مساعدين بتاعت دي 250.